وانا بتفرج على صباح وتحدي لاحظت حاجه غريبه قوي. ما تيجوا نشوف. ايمن شوقي. ايمن شوقي. مين بقى ايمن شوقي؟ قبل ما تقول عليا جاهل وانت ازاي مش عارفه، انا واللي زيي ومعظم اللي بيتفرجوا مواليد اواخر التسعينات والالفينات اكيد ما اتفرجناش على ايمن شوقي. نسمع عن حسام حسن وطاهر ابو زيد والخطيب وحسن شحاته والجيل القديم ده، بس ايمن شوقي ما خدش الصيت الكفايه او ما اعرفش هو يقارن بالناس دي ولا لا. فيا ترى ايه السبب؟ سنه 1992 يعني تقريبا ما كنتش انا وانت اتولدنا، كان نهائي كاس مصر بين الاهلي والزمالك، وفي السنه دي الزمالك كان واخد الدوري وكان فرقه جامده فشخ بقياده رضا عبد العال، لدرجه ان ايمن شوقي نفسه في قناه النادي الاهلي من سنتين ثلاثه طلع قال ان الزمالك كان مستهتر جدا بالماتش ده، وده فعلا يبان لك لو اتفرجت على الماتش، لان فعلا الاهلي جاب الجول الاول في الماتش ده براسيه ايمن شوقي، فلعيبه الزمالك سخنت وقامت اتعادلت برجل رضا عبد العال. ورضا عبد العال ده يا جماعه اللي ما اتفرجش عليه حاجه تانية ممكن نعمل لها فيديو 10 ساعات، سيبك من جو القنوات سواء اختلفت او اتفقت، فهو كان لعيب كوره جامد قوي. المهم ايمن شوقي في لقاء مع النادي الاهلي قال ان بعد التعادل ده لعيبه الزمالك ضيعت فرص كتير، والحقيقه انا اتفرجت واتاكدت بعينيا الماتش ده لو اتعاد تاني مره واحده بس الزمالك يكسب سكور عالي، ولكن كعاده نادي الزمالك والاستهتار الجميل من لعيبه الحريفه في الدقيقه 93 طاهر ابو زيد بيلعب فاول من 40 يارده تقريبا، وطاهر ابو زيد دي مش مفاجاه بالنسبه له، هو معروف بالحاجات دي. المهم يشوط طاهر ابو زيد الفاول من المسافه البعيده دي تخبط في ايد الحارس تترد لايمن شوقي عشان يحرز هدف الفوز للنادي الاهلي في وسط ذهول من جماهير الزمالك وفرحه هستيريه من جماهير الاهلي. جمهور الاهلي وقتها ما كانش مصدق لان فريقه ما كانش بنفس قوه ومستوى نادي الزمالك، اقل مش بنفس مستوى. خدت بالك مين اللي جاب الجونين وكسب النادي الاهلي؟ ايمن شوقي. فبعد ما اتفرجت على الماتش رحت اشوف احصائياته والراجل ده عمل ايه. خد عندك بقى في قائمه فيها اصغر 10 لاعبين كانوا هدافين للدوري المصري في التاريخ، ايمن شوقي ترتيبه فيها السابع، كان عنده 21 سنه وكان ساعتها بيلعب في الكروم، يعني لا اهلي ولا زمالك. بس في حاجه صغيره بقى، ايمن شوقي وقتها كان هداف الدوري في موسم 83 84 ب8 تجوان بس، وده بقى اللي يفسر احصائياته الغريبه مع النادي، رغم انه كان لعيب جامد قوي وفرود وهداف. الغريب ان ايمن شوقي لعب مع النادي الاهلي 11 موسم سجل معاهم 57 جون بس، 57 جول منهم 33 في الدوري، فانت في 11 موسم جبت 33 جون بس في الدوري، فدي حاجه غريبه شويه. الاحصائيات والارقام مش كل حاجه لان انا اتفرجت عليه وهو فعلا كان هداف جامد قوي. كان عنده ميزه مش موجوده في مهاجمين الدوري المصري دلوقتي اصلا، هم ميزتين الحقيقه. اول ميزه انه كان جامد جدا في ضربات الراس، ما عندناش حد دلوقتي غير مصطفى محمد بس تقريبا في الحته دي. وتاني ميزه واللي ما فيش فرق دلوقتي يعتبر بيعملها، وهي انه بيعمل فولو على الجون، يعني لو لعيب في نص الملعب او اي لعيب شاط كوره واتردت من الجون بتلاقي مهاجم قناص بيهجم كده عليه، دي بنسميها بيعمل فولو. مفيش حد عندنا دلوقتي قوي في الحته دي، وايمن شوقي كان بيعملها كويس قوي. فانا دماغي مشوشه مش قادر افهم ايه الاحصائيات دي وايه اللعيب الكويس ده، ويجاوبني بقى الناس اللي كانت بتتابعه وقتها مواليد الثمانينات والسبعينات. هل ايمن شوقي كان بيتصاب كتير؟ اصل انك تقعد 11 موسم في النادي الاهلي ده معناه انك لعيب جامد، ده مش عادي. اصدمك بقى في اخر الفيديو بعد كل الضجه دي، بعد 11 موسم في النادي الاهلي ايمن شوقي راح نادي الزمالك.